Les moyens بغيغ تسنير mais. Ah ouais, non, t'inquiète pas, il va nous faire une vidéo, demain je vais la partager. Ça oui, ولاش ولاش هذا الحق ولاش غيليف هذا الحق. Non, vous avez entièrement raison. Ouais, خمد les moyens طاريت نعطي غران تقاطع qu'il y a pas de problème, s'il te plaît, fais-moi les moyens et moi اللعيبه هذه لا من كيو كشكر حياتي فرحات مالي كتكاتب. ايما سيض الحق. يعطيك الصحة. Non, سيض عيني دنيا لو كان كاينه خلفا يدك لا عيني دنيا ذا الحق سيض الحق. انا روالي محمد maître, tu écoutes les questions. انا روالي محمد وزرا بابا كي ديسقسي d'accord واحد ما. سلا هيك تبغي كي لازم تحسيس غازيز ووالي سي روح عاد فهمغد شوية ولا شو فهمغد عطيت الصحة مسيو بركان maître بركان ولا راه صحة إمي تريد تشغل الفهم شوية أرغورك bon حوسغ في la pétition ياكيني واليني ياك سيد حليمة كا ماشي د سينو سين غير كويا bon كشم غير les pages نعميروش كشم كاس كرا خدمة كاس بغي غاسني جمع غد la famille ولا كي خام 12 يدنا الله يبارك. انا ميرزيك. نكي تواشولتيو وهاي وايتما 12 يدنا j'ai essayé طلع غام كرا كشم غامك سين غاراني غاس prochain live راه عميروش تسقسي غام ساكي ثورا ني غاس تسقسي غنزرمك انا نسيت من الغورس نقول سيدي خدام. ارجو اميروش هذه سمع هذا النص دواليس ثورة ما تبغيض ثورة ما تبغيض soit abonner ال compte ناع عميروش نا abonner ال compte ينو تيتشيا directement تيتشيا. زربح. Voilà. زربح. بصح ذا شو كان ولا ما تيتشيا ذا شو كان ولا شيني شياتي وياض وتشجع. خاطو تشجع غير كتاويها في القهاويه. يعطيك الصحة. كي غتاويها في القهاويه. شي عاد ما بيتصل شي عيط. نعم. لا شي عيط ما حالي من كيم شي عافي. ايه نيغاك ثورة نيغاك ما تبغى شموت دا الكونتاكي تيك توك نينو نا الكونتاكي نعميروش او تيتشيا sur place ولا شو غيلي. عقلية على غير abonner ما اي من بعد يا تكشما غون بعد ما ديك في ال live كشما تيتشيا ولا شو غيلي. Sinon تدي une petite vidéo شغل ما كاين الصغار. مقل لا شو غيلي. Explication نخدم فينا obligé. لا obligé. تشم غاربه تشم غاربه. ولا شو غير وكيز الحقيك وكيز الحقيك vous avez tout à fait raison. يعطيك الصحة والله راه abonné ديال عالية اخويا. لا قريب عندك شوية. كيف نغ كيف نغ حالي ما قبا لا يتقارن العباد ناكد نكي مي تفوت ولا عيني النظام سيو بركان والله العظيم ارما ويخدم لا دي 8 ايام قل خدمة الما روحها في القهاوي غير ما خمار. لا استزمر فيك لا استزمر فيك. ني اعطيك صحة mais اداوي غما لا دي في الجال la pétition ياكي والله ورجي يون. كيف ربي سنغ العباد وكوتا جايون والله ورجي اعزاو اغي سوا نكوني سلا كابيلي والله العظيم ما ينزمر غير خدمة غير ما خدمة contre surtout حوايج غير ي présenter. الا قد نخدم عجبك زاشي ميلا ولا وركاز يهضر في اسم وركاز حاشا رخيص يهضر في اسمه ونيركازن. يعطيك صحة. نمير برافو. ذا الرخيص عندها في دار كازينا على ركاز الشمادة كان يقنا على ركاز. لا اجمع. نعم. هو ما مثل نض رخيص ماشي ذا رخيص parce que رخيص يغلي في الناس. Justement ديروا اول مع ناس خاطر ودو في غير متر بركان الواشات الشافيه ودو في غير اثيد نسنولفو اثيد نسنولفو. فيه نوذا غير واشات الشافيه وفيه حاشاك غيول خير غيول يتنعتبي تغوال اخجون شيتو كين كرارا الو ردو في غير الوشات الشبيغ اكن يدي غلي يسم كان ستيدينيا ذا الشماتة ذا خبيث ذا حركي ذا بوندي ذا كلوشار ذا كلشي ردو في غير مسيو بركان ما غلب. C'est un microbe. غلبة microbe. Surtout وين يلعب السترويحين قبل. نعم نعم. والطفر نتسقلاف نسزفير هذا رقم الغاشي في الجلا نيون حاشاكم نكره نتقدر نكره الناس لا معنى يصوضنا غير الناس والله اللي توالي ضمسيو بركان اني دخل من زقلي سرق مثلا شغل الدنيا je suis un Algérien جافك الى قدينا je suis un Éthiopien نادينا je suis un juif اسمي Algérien اسمي نخدم اسمي نلونسي la pétition اسمي نلونسي l'initiative citoyenne سليط الو كنسلا لا اش ما عملوش يزرع شو درنا في الليل قرناش متر بركان يسعى deux appartements دي تيكزيل يسعى un commerce يقميس نجبر مهنا ناس ان شاء الله مسا ان شاء الله سلي هذا نتهكي ماني ساكن هذه الناس قوال نون ان شاء الله الناس قسمي كروا والك ان شاء الله سلام لا normal ترى نكون يا خاطر نكون ياكل نزا على نوثني كان يدير كازل دير كازل افوندانا ومريض اكثر لك مليلي هذاك اليهود ياك نكون نفوت سود من الناخ هادي سنة انت شو انا ويك ساعة تماس ولاش يا ولاش ولا سعر الرفوع كما تربركان اي جماعة ولاش المتر بركان المتر يتسمحوا بلا كني كي نعميرو شي كي ساعة يا ويدا كني ساعة كني ان كاميرا في غارسيا اللي حلفان تاوي 22 يقجان صافي مضي دامر اما تربركان نا كان كاميرا في غير لا شاسير يفان والهر تاوي 22 يقجان ايه اسكي 1 متر ما عندك poser question. نعم اين le pouvoir algérien il demande pas la déportation بواكي ثني حكمنا كي قال للجزائر donc كاين كي نتوالي بلا ما كنا خدمي يدسن ما الا ويا دوك سهل الناس نثني ديبورتين واكي وعراسن. Non mais c'est pas ماشي حاجة كواراسن هذا شو parce que il s'est protégé ماشي s'est protégé la protection السنة non السنة la protection كل حاجة تروح انت يخدم comme quoi réfugié politique يخدم d'un statut réfugié politique يخدم un statut en comme quoi il est apatride, il n'a pas de nationalité. Donc juridiquement ils n'ont pas le droit de le déporter, c'est ça? عميروش معليش de répondre. Bien sûr, bien sûr. Bon, officiellement et officieusement. Officiellement, quand tu as le statut de réfugié politique, tu n'as pas le droit d'être extradé, sauf s'il y a des poursuites avérées sur des faits terroristes. Pour une question d'intérêt politique, d'intérêt économique, il sera extradé d'une minute à une autre. فرنسا تتذكر. Mais مثلا تسلسل الناس ال terroristes donc ils peuvent bien خاطئ. Mais le dossier est en cours. Le dossier est en cours. La pétition qui va jouer son rôle très important. رجعت فنتوري قجاني سقرافنا كنستفيريس من بعد الضوء راه بربي ان شاء الله t'inquiète pas. Non, mais il sera extradé. Non, pour être sincère, كني توالي كني نتوالي كن ضاغنت. Parce que je vous cache pas, la pétition كي نخدم ماشي كان ديال الجزائر تروحوا نصوت même à l'étranger. Je me suis déplacé même à la Commission européenne, on a pris attache avec les instances canadiennes. شو تدون دينا زعما ونديني الماكاكي خاصة السنة dans 4 mois, maximum 5 mois ديمث. Déjà يموت ترى مشي كي نعمل 40 يوم. ترى الى قلت امتر الى كنحصل يود الحاجه الرونار يوارث طفا زواتي خلصنا تيخلصنا صحابه قلت نغني يدنا كويس هذه peut-être ils vont être extradés, mais انت ترى il a ouvert ses portes pour l'Israël. اميروش. اميروش l'extradition يروحوا لاسرائيل. اميروش اميروش غادي يسمحوا. Bon, déjà, c'est pas un renard. Tu l'as qualifié d'une slève. C'est un renard. Un microbe n'est jamais un renard. Non, mais je suis vraiment désolé. À partir de la promulgation de l'article 87 bis, je ne le défends, je les défends pas. Je ne veux pas entendre parler d'eux. وذي يروحون ذي الغلطه اثن نزراتنا وثنيلان واذا كيفاش toujours الدين اثن دناوي ولا شنو غلطنا راه مونيك كان يعمد. Je suis vraiment désolé, y a pas d'indulgence. نكاكما je l'ai toujours dit, maître, je l'ai toujours dit. وكذا كويلان ديال الماكالا mais le 21 mai 2021 وكذا nous, il mérite même pas d'être derrière les barreaux. تواكل الخير. Oui, ce que je viens de dire. ويقال sont responsables de leurs actions. C'est ce que je viens de dire. Je ne les défends même pas. Je parle même pas. Ils ont fait leur choix. C'est une question. C'est ce que je viens de dire. Même M. Berkane, il est capable, 2021, derrière, il est capable de défendre في. Il n'y a pas de problème. ولا مزقاو ولا مزياو. Gratuitement. Bien sûr. Mais Amirouche, M. Berkane, فهم داشي باغي ديني يقراي كي فغل افاسني ويا كي قلان قسمان على ال terrorisme كيف فغل يفاسني. زين, c'est bon. خلاص. Je ne défends pas l'indéfendable, je ne défends pas le diable. Exactement. نعم والديك. Voilà, tout simplement. Mais les autres, لو كانوا الغرف زعما دينا ماشي ذلعب. Bien sûr هذا زلغ في اللاسن كذي غلطان. انا هذا زلغ في اللاسن je vais essayer تشوفها gratuitement, c'est tout à fait normal, c'est mon devoir de citoyen aussi. ذات مثنيو. ذات مثنيو, mais c'est pas parce que هضرنا تقبايليت. ذات مثنيو parce que c'est des Algériens توا غلطان. روح l'honneur, bien sûr. Bien sûr. روح l'honneur. ولاش تجروا يهود زرا واضو. Exactement. Il y a eu beaucoup de promesses dans le vide. Bon, كانت تزرد la différence. Le milieu politique, le milieu intellectuel تمورت القبائل ورسايا ولا يونر ثم سايغر parce que ils ont analysé le projet زران باللي c'est faux زران que des mensonges والدين راه يداز. بعد خدم 50 ans de militantisme. Tu regardes gauche droite, t'as aucun ami, ça se comprend. وقال لي كل ماشي ils sont pas bêtes. مدينا راه يدك. Compris سيد صديق, compris اطاس مغناسني مقران يخدم انت سرتي يدس الساقي y a personne à ses côtés, aucun. Alors ils ont compris de quoi il s'agit. يا انا وندير نغيز الحاجه. Peut-être je vais vous donner une information, Segui, parce que déjà, il y a des choses à dire aujourd'hui. Je ne vous cache pas, il y a cinq éléments du MAC ont pris attache avec moi. Voilà. Ah ben, très bien, c'est une bonne nouvelle. Voilà, ils m'ont chargé, ils m'ont chargé. Est-ce que c'est bon? Non, il n'y a pas de problème. أرجو تكشم ثارة نتسوى نولي قبل مدن نسقسى مدن كي دوي on va faire le nécessaire انك تكشمن اشو كان هذا سميتي vont signer une déclaration comme quoi تصوغ لنا الشغل. Oui, exactement. Tout simplement. Ça veut dire تبرث الرحمة اللي مازالت لدي. On doit profiter tant qu'elle est ouverte. الله يرحمه بصعب جانا مسي بركان. Merci beaucoup. قيم كان كني ميس تفهمي تلي طيم كشم عميروش أم هيك تحسيسن كان تابوت تلقير. Oui bien sûr فلمزياو لكن قانون ماتنو وجامي ما يهضرنا ربي كرواني غلطان رواحات يا با بروبليم هنا لان يركزن مازال يركزن الجزائر. Bien sûr. ثرا مازال لان يركزن هذا الدفاع في الاول وتبع ثرا تيط كيما قال اما تذكر بس الخير قرص تيطا تيدني. Oui. وياك تيطا تيدني تشوف وين كان voilà c'est pas la peine ديني غنا دينين نا غادي نعمل واش النافذ نعاود فيه كيم والله العظيم ça fait mal ça fait mal mais يولي ال live يزكي يولي ديون يخدم ال live يقرا كي شويت وشويهين اي خدم اي خدم الكواغط réfugié politique et cetera tata مي غاس تاركوت ومن بعد يولي يود العبد ديك السنن ومن بعد يستغيث باش يسيني réfugié politique حبست في فرنسا normalement ما عملوش واقيلا تعدمت. زاد كوزا وكوزا voilà ومن بعد يتشوتشو كان مي غاس والله sa victime افهم دا victime دا جديد يخدم les lives فراس ودمي c'est tout sa victime دا جديد وريس خسر هذا شويه صبر كيما اللعيبه هذيك cetera sa victime دا جديد يا سيدي كريد حدوش عميروشا حدوش mais حدوش هذوك كان تفرق l'essence اسرنو اوين كتفرق كيما تسرنو l'essence ميس الحرام ميس الحرام اللي تحدوش ما تحطيش تالي غدا لا فيك تتعطر بلطيه سترايتيه وصلي ترى دار الكاز وتلي ترى مش تفهمي تحبي لا القبايل لا الجزائر تحبي تيمانيك ولا يون exactement exactement. صح اولي والماده قلت تحسيس تنميرتك تمقرانت بس كمل كان ولا عميروش وعميروش كمل كان ولا في statut de réfugié politique السينير كان الى قد زرض lors de la dernière assemblée générale de l'ONU, la France a pris une décision, c'est que qu'elle ne prend en considération que les demandes pour les réfugiés politiques, hein, que les demandes issues des pays qui sont en guerre. Oui, exactement. Ouais. Donc, oui, un statut de réfugié politique. La France déjà a annoncé la couleur. Elle ne prend en considération que les demandes issues des pays qui sont en guerre. L'Algérie, c'est l'Afrique du Nord. Elle est considérée comme un pays stable politiquement. Oui, c'est ce qu'elle a dit. C'est ce qu'elle a dit. C'est ce qu'elle a dit la France. L'Algérie, c'est un pays stable. On ne peut pas accepter les réfugiés politiques. Il n'y a pas de réfugiés politiques. Donc, ce qui veut dire, ça veut dire ce qui veut dire, oui, لو كان ويجي تخميما فرنسا تغلق تابور الجزائر صندوق تابور عندها روحن. Ah oui, عندها روح nulle part, oui, exactement. اسرائيل مثلا تمن تعلمت les juifs تمن تعلمت وذاي. Oui, les juifs تنساو زاد les juifs تساوينا على العباد هذا ميكي زاد شو تساوينا على العباد هذا ميكي. ان شاء الله les juifs تساوي المخاخ. Ah oui, تساوي l'intelligence les juifs. Bien sûr. وتساوينا les traîtres. Ils sont loin d'être bêtes. Non, déjà, je ne prends pas un traître. Quelqu'un qui est déjà trahi peut me trahir. Ah, exactement. Exactement. Ah, mais tu as trahi ton pays, qui te doit mais ça va pas la tête. كذا نبغي غادي une association تمورت عميروش نمشي بركان. Oui. Petite association ويا كاين مران تاوي مران تاوي تمورا l'Europe تاوي تمورت نتاوي الحبس الخميس الحبس البويره الحبس تيجي وزو تسمى l'association gratuitement نعاونو y a pas problème نتاوي نتوزع او كيف كنحوس والله العظيم c'est vrai. D'accord. فهمتي داش بغا يدير؟ فاهمك oui, j'ai compris, bien sûr. تسمى une petite association mais كيفيرا يقوم انا غادي يفهم قلت دغوبري ما قوم انا تقول دغوبري. مرا نداوي الحكومة الجزائرية نداوي اكيد وين la dernière fois 22 ans. 22 ans يخسر كل شوي. نكي اخي داوي اخما l'association ذنكر سيكرون الكار اثاوي غالماد soit ça dépend الحكومة الجزائرية عندها تشيعي عنابه بقايت تيزي وزو البويره. Non, Alger, في القانون لنا Alger impossible parce que il faut Alger حاشا les petites peines. Quand tu dépasses 5 ans, 6 ans, tu viens البياض نا اسمي سار منيعه نا un peu partout. هاك حاجة كبعدن في الصحراء. تسمى كي بغا دير مسيو بركان الاحرار تسمى وهي كانت العيناس الاحرار تسمى بغانا نسوفين la Kabylie في l'Algérie فهمتي الاحرار. ومن بعد ودا تشجر مسيو بركان لو دا كان فوس نسنا الاسرائيل كان فوس نسنا الماروك لو دا العبادة مليون تشجر اهلاوي وثيقة لا تجيب اهلاوي ثقة لا تجيب غنحبس فهمتي باش ما يدير. قرانيك حالي يسامح دقيقة كديني غا ولا قالوا يسامح خاطر شغل عدد 100 اش كديني كان ولا قالوا اسباسيا كي ذا شرا ديني عمي روش عمي تربر كان حليم بغي غاس ديني غيون وولي فرحات ماني وكوي كي تتفارن اش ديني غي فرحات ما الا كش ديزم نكوني ثريض تيغزالين مبلا ربي كوخ الصيد حاشا ما يفغ ديالسيك القاعة ما إلا نكوني إذي زماون كشي تاغزالت مبلا ربك ما نتفركاك نصيد ما نروح نتشخر ذا كروكودين وما كشي تنميرت نون أتيكون صحة. أو أنت jamais ديالي تاغزالت برد مرضوص. ولا شوية يعني بعد الشر يعني ما يكون يدي زماون انت تاغزالت والهار ما غنزغت تشا. بصحتك. هاد روح هاد تشا كروكودين كروكودين وستغال انت ما يكديزم انت تاغزالت. خيرك بوفكا هذا خيرك توطب بوفكا هذا خيرك. حتى ربي غامر وشاد زتم كي طنقلي الله يبارك والله. ولا t'inquiète pas. Ils sont fiers et tout. ايوا قرصني كيف نفوق ويلونا او تم حرز ديت بابك مازال تزنزت لا شكون كي non non non. جوريت وذما وننسى الله غالب tu peux rien faire. ايوا ما زور وذني زور اش تخدموا. كثرنا زيطوط كثرنا فرحة مهني كثرنا امل دي الناس واش شكون يغني كذا لقات مثلين اكنت لا contre الحكومة لا suis opposition الحكومة غابو suis opposition الحكومة oui حتى الحمد لله القوامة la vérité يعني التبوناي مثلا ça va وتقرا تقعد تعيش قرا الجزائر mais الحمد لله قرا كل ça va قرا كل ça va إرنا les retraités الحمد لله وين كتاس 700,000 كات سيني مليون كات bien شغل ومن بعد وين فهمت كاين يتعد عميرو اش كوسين بوطي jamais بوطي غير في الحياة 40 سنة كاع عمري jamais بوطي غير كوسين بلادي نربي غنبوطي. Voilà bien sûr c'est ton droit c'est ton droit. C'est-à-dire que le champ politique pour tout le monde. تبقى رشاد غلقنا سي بوريت سيرتي دي تمرت من الجزائر خلاص انا ولا peuple mort خلاص l'opposition تموت c'est fini. هذيك الجزائر كاين الصراط تبوط تتوصل محل فوت الجزائر ديالي ديال الجزائر ديالي غنبحر الفوط والله ان كان هذه عسنت تبوطي والله ما سخطت كونتر فرحات نلقى جامي الى الفوت الى كابيلي اسمي لا نركز اسمي لا نركز يا با الفوت من كابيلي اسمي لا الحركة مفتشي ما فرحات ماني هذه يدي الفوت اسكواسيا جامي اسكواسيا هذه لي الفوت بيان سور اي غار اكما كيني. Nous, on a besoin des représentants de l'Assemblée nationale. L'Assemblée nationale, oui, تتفندر دي مربحني وتقرا راه يسمعون ننسى اكما كاين j'ai besoin اسمي لا نوردين ديال l'Assemblée nationale. خاص هاكن تبغوث الى l'Algérie mais ما صر دي نوردين يهضر دي جماعه يهضر اسمي لا اطاس قلان ماشي دي ولا ديني غير سميس اطاس يركزني قلان ديال l'Assemblée. انو نوردين ايت حموده. انا c'est un poids lourd. Voilà. انا c'est un poids lourd. ماذا يهضر تصرعز شبح l'Assemblée nationale. هذا اسمي نكشم دير boycott، اسمي نكشم دير boycott اتعدين يركز 70 voix، il sait même pas de quoi il parle. هذه يروح هذه قال كان انا امسيدي la Kabylie تقيم تاوجلت مسكين تني les projets ni rien du tout. Voilà اتسعدي المير دي تدارت وريسينا راه même pas مكان يطوس parce que c'est le boycott. C'est pour cela, c'est pour cela, je profite de ce live, de lancer un autre message, de lancer un appel aux anciens qui sont تسرتيت يقدر سوا ولا سلميزان ولا سوا زاليز ادوارن نمشي لانزيك ادوارن نحواجيتن bien sûr. اتا نوردين يخدم هضرت tout à l'heure. سمحي لي non اسلي غير شنو تهضر في اللات ام نوردين. Je rendu un grand hommage ديزم. Il mérite plus, اسمحي وين نوردين حموده il mérite plus qu'un hommage. Et je me permets de l'interpeller pour lui demander de revenir sur la scène. Bien, يهلك مسكين نسمى شفا. يهلك معليش يهلك. انا جا يولي سادر pendant la période de terrorisme السولي دي هضر في الناس كيني. Oui, les débuts de ma chanson, de ma carrière, les débuts de ma carrière, l'une de mes premières chansons engagées, je lui ai rendu hommage à Nordine. زريغ المسكيزم زريغ وتكارا فوزي ثمورت القبايل موقع الساقة يفض avec une publication, une simple publication. إنك فرحات مهني me représente pas. السلامة غتبعنا كويا السلامة. Ce petit texte, tout le monde doit le mettre sur son profil. Oui, Amirouche. Oui. C'est important, Wagui, de mettre ça sur le profil. C'est très important, c'est un geste assez louable. Mais un geste symbolique. Oui, mais le geste non, mais le geste doit être un geste aussi, mais informel, doit être un geste formel. Il doit être caractérisé par la pétition. Parce que de la pétition, les instances onusiennes, c'est pas le profil du Facebook, c'est la pétition qui va interpeller officiellement les instances. Oui, exactement. Alors, l'appel, les profils les profils le MAC ne me représente pas, Farhat Mehni ne me représente pas, je suis kabyle et fier de l'être. C'est très important pour vous, pour nous tous, même nous à qui vont recevoir une claque. نكون القبائل ونروحوا نار تل ابيب ني عند النظام نكون يوس تمورت كان نسعى تمورت الجزائر تمورت القبائل. اولا قالوا متر، اولا قالوا حليم، لكن انه حنستعفوا. انا اولا قالوا جاني اكيد la pétition qui ثورا on doit la distribuer efficacement. Il a collé il doit la partager à toutes ses connaissances. Nous devons faire un effort sur le terrain aussi. Et ça m'a touché, la je vais prendre un congé de maladie de 8 jours pour circuler village, village, café par café, que je vais la distribuer. Donc, on va encore une fois republier le lien de la pétition, mais en retour, nous attendons à ce qu'elle soit partagée partout. Ah oui, bien sûr. On va faire une petite publication, comment la signer, c'est quelque chose de très très facile. N'importe qui se mérite de signer, nous avons déjà facilité les choses, mais on va encore réexpliquer d'une façon, j'allais dire, pédagogique, à qui la signature deviendra un jeu d'enfant. Voilà. Eh ben, très bien. نسلام كيضا مقاسر قال علي merci pour ton intervention. علي ما كما والي كان قالوا بركان عمروش بغيت ليكيدي تشكر مكان. يا حليم. نعم نعم كان الشيخ. اول غورك يا حليم كما ولا غير القيمة. هذيك الناظور يمشي بركان صافي جامي شحال ثاني دور في عمروش جامي هضر عليه. صافي لونور كي نسقارنا هضر عليه. Merci beaucoup. L'honneur est partagé. غير كانت تسهلط دبر راسك تغريت فايستا دبر راسك امثال تسهلط امثال السنيغ ما يض والله تسنيغ راه وسمحوا الله. D'accord. Écoute. اجمع حليم. نعم. Abonnez le compte تيك توك تفهمها كلش. Abonnez pour te donner. والله j'ai abonné اقبل تشوكا داليت. Juste برافو. اسمي الكونترينيك اسمي الكونترينيك حالم تركي كي غادي اسمي ولا toujours شدي عميروش كي بوكا الفيسبوك تو. اسمي هو عميروش. Oui. لو كان صافي j'arrive pas trouver ال compte صرغوري في كي يثيد. Oui, bien sûr, voilà ولا شو غير في جيسا رغوري ثاقي ولا شو غير في حليم اكين تفهم كلش راني تبغى الاخضر.